السلام عليكم. كنز رباني مش اختراع. تقطع السعال مثل السكين. اليوم رح نقدم فكرة مميزة جدا بهيدا الطقس. أنا بنصحكن إنكن تعملوها. عندي هون ليمونة حامض مثل ما شايفين. رح جيب سكينة وبدي قصة. زمان لما كنت اسعل كتير أنا وصغيرة تقلي ستي جيبي ليمونة واحرقيها، ما افهم عليها. لنهار قلت لها يا ستي شو بتقصدي؟ قالت لي جيبي ليمونة واحرقيها. بس تنحرق الليمونة بيطلع من القشر الداخلي زيت، ما بيطلع إلا بالحرق. فمن نهارها صرت أعمل هيدي الطريقة. فلما كبرت وصار عندي ولاد دايما بتبع هيدي الطريقة. صرت أحرق الليمون مثل ما قالت لي ستي. عن جد الطب العربي البديل كتير مهم. هلأ في أدوية بنقدر نروح على أقرب صيدلية ونجيب فيتامينات وناخدها، بس أكيد الفيتامينات الطبيعية اللي بتكون موجودة بالفواكه هي أفضل، لأنه الأدوية يلي منروح منجيبها من الصيدلية مصنعة ونحن أصلاً ما منعرف كيف مركبة. فالحل الأنسب لهيك طقس، إذا كان عندكن سعال وكتير زكام وإنفلونزا شديدة وبلغم على صدركن، بسرعة جيبوا ليمونة حامض واحرقوها مثل ما قالت لي ستي. هون أحبائي فضيتها تقريبا كلياتها، بقي فيها شوي صغيرة. أنا اليوم بدي اسحب الزيت الموجود داخل القشر. صارت عندي بهيدا الشكل. هلأ مباشرة رح انتقل فيها على النار. ما تخافوا، ما رح تحترق من تحت وما رح تنزل ميتها، رح تضل محافظة على المية اللي أنا بدي حطها، وكمان رح استفيد من الزيت الموجود داخل القشر. فيكن طبعا تعملوا بحث عن الموضوع، عن الزيوت اللي بتكون موجودة بقشور الليمون، ورح تعرفوا انه انا عم بحكي الحقيقة. حطيت شوي صغيرة من المي، رجعت نزلت الزنجبيل السائل المطحون. بحال ما في عندكن زنجبيل سائل فيكن تجيبوا الزنجبيل اللي بيكون بودرة مجفف، مش مشكل، المهم نحط زنجبيل. إذا أنا حطيت شوية مي، زنجبيل سائل. الزنجبيل كتير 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 مهم. وحطيت الكمون، كمون مطحون. بهيدي الطريقة أحبي عن جد من أروع الوصفات اللي ممكن تعملوها. هيدي الوصفة الخاصة للزكام اللي عنده بلغم كتير على صدره، يلي عنده سعال كتير قوي، اللي عنده ضيق تنفس، بيقدر إنه يعملها. حتى رائحتها هي وعما تحترق من تحت، ريحتها لحالها بتفتح عندكم القصبة الهوائية. شوفوا هون حطينا العسل، حطينا العسل مثل ما شايفينه. بدنا نتركها شوي لحتى تغلي، نحركها بهيدا الشكل. هلأ في ناس حيقولوا لي انه معقول ليمونة حامض؟ اكيد ليمونة حامض عملوها بهيدي الطريقة. انا دايما بتبع هيدي الطريقة. قليل جدا ما استخدم ادوية من الصيدلية، الا اذا كانت ادوية مضطرة عليها فبجيبها. ولكن وقت ولادي يتحسسوا من هيدا الطقس بسرعة بعمل ليمون حامض مثل ايام زمان. بهيدي الطريقة أحبائي مثل ما شايفين فورت عندي، غلت غلوتين وبلشت تنزل ميتها مثل ما شايفين. أحبائي إذا بعدكن مستمرين معي لهلأ خبروني حضراتكن من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو. هيدا الموضوع بيسعدني جدا. هيدول ريحتهم كتير طيبة، أنا شربتهم كتير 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 طيبة، وأهم من هيك إنها كتير مفيدة. أحبائي بسرعة عملوا شير لكل أصحابكم لحتى يستفيدوا من هيدي الفكرة أو من هيدا الكنز الرباني يلي ناس كتير ما بتعرفوا. دايما بحثوا عن الطب العربي البديل وشو كانوا يستخدموا جدودنا من زمان.
أصلا من زمان لا في كان أدوية ولا كان في شي، كانوا يستخدموا الليمون الحامض، البرتقال وإلى آخره. عندي هون مي مثل ما شايفين، رح أترك المي لتغلي. نحن بالعادة بنحط مثلا الليمون الحامض أي شي بدنا نغلي بالمي الباردة، لا بننزلهم بالمي المغلية، بنعطيهم هيك نقزة، ساعتها كل الزيوت اللي بقلبهم بينزلوا. رح نزل كل القطع اللي أنا حطيتها قبل شوي ومننزلهم بالمي. بهيدي الطريقة رح تستفيدوا كتير من المي اللي رح تنزل من ليمون الحامض. نتركها لحتى تغلي شوي صغيرة مثل ما شايفين ونوصل لهيدي المرحلة. هلأ رح صفيهم مثل ما شايفين كلهم. وين الشير للفيديو؟ بسرعة اعملوا شير لكل الأصحاب وفيدوا غيركم بهيدي الفكرة اللي كتير مهمة. رح جيب هلأ ليمونة الحامض وبلش أعصرها. كل شي رح ينزل، أهم شي ما تحطوا سكر، السكر بضركن. العسل وقت تكونوا مريضين، عندكن سعال، عندكن زكام، في بلغم كتير بصدركن، بسرعة كله عسل. أنا ما بدي حط لأنه أصلا حطيت شوية عسل. فيكن طبعا تحطوا العسل وتشربوهن، وصدقا فيكن تعملوها كذا مرة بالنهار لأنها أصلا طبيعية. وكمان ينصح بأكل الطحينة أو الراشي بحال عندكن سعال أو زكام كتير قوي، كتير طيبة. فبنصحكن إنكم تعملوها لإلكن، لأولادكن، لأطفالكن، كتير كتير مهمة. مواد طبيعية مليانة بفيتامين سي، ما مدخله مواد كيماوية أبدا، بتقدروا تعملوها. شوفوا أنا شو بعمل لعائلتي، دايما بقطع ليمون حامض مثل ما شايفين مع القشر بخليهم ياكلوه، بحط عليهم ملح وكمون. وفيكن كمان تجيبوا الجزر، تقشروا جزر وتقطعوه وتحطوه مع ليمون الحامض وتخلوهم ياكلوا القشر. القشر الفيتامين الموجود بالقشر أعلى بكتير من الفيتامينات الموجودة أصلا بالليمونة. فجربوها لهيدي الطريقة وصدقا حتى اللي ما عنده حساسية، اللي ما عنده سعال بيقدر ياكلون. هون بنكون نحن عم نعطيهم مناعة كتير كبيرة لأولادنا، وعم نعطي لإلنا مناعة كتير كبيرة لجسمنا. جربوها للطريقة، وأكيد مع الكمون بتصير طعمتهم كتير طيبة، ومع الملح غير شكل. جربوها للطريقة أحبائي وصدقا رح تدعولي. بسرعة عملوا شير للفيديو لكل الأصحاب، لكل الناس تستفيد. وما تنسوا خبروني حضراتكم من أي بلد. هيدا الموضوع بيسعدني جدا. إذا كنتوا جداد بسرعة اشتركوا بالقناة بكبس كلمة اشتراك أسفل الفيديو مع تفعيل الجرس الأحمر. عن جد كتير طيبين، وأهم شيء إنه نحن وعم ناكلهم بنقول إنه هلأ رح نكسب مناعة كتير. أنا هلأ بدي ودعكم إلى اللقاء.